فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. عارف لما ربنا سبحانه وتعالى بيقول لك هوقف الأنبياء واسألهم، أمال أنا هيحصل إيه معايا؟ الأنبياء أحب الناس إلى الله هيقف كده، وعملت إيه؟ دعوت إلى الناس. دعوت إزاي؟ دعوت بالشكل الفلاني. مين اللي يشهد إن أنت دعوت؟ تصور؟ أمال الأفراد بقى هيسألهم على إيه؟ والفلوس اللي احنا بنصرفها دي هيتسأل بأنهي وحدة بالظبط؟ الواحد يقعد يفكر هنتسأل يعني كل فلوسك وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، هنتسأل عليه كده كل جملة. يعني أنت طول حياتك كده صرفت قد إيه؟ مليون جنيه.